احنا المكتب وين نديروا الانتخابات نتاعنا نأدوا الواجب. كي دخلنا للمكتب الانتخابات ما لقيناش الاسماء تاعنا في les registres. يقول لك روح للبلديه، مشينا للبلديه، البلدية قال لك انا خاطيني روح للولاية، اللجنة المستقلة. كي تجي اللجنة المستقلة يقول لك صبر المحليات. مده 20 سنة راني مفوت هنا في مكتب واحد. مشيت الصباح ديت الكارطه نتاعي وفيها الانتخابات السابقة، ما لقيتش. فتشوا في القائمة تما، فتشوا في الميكرو ما كانش. قال لك روح للبلديه، مشيت للبلديه ما كانش. قال لك روح للولاية، جيت للولاية ما كانش. واش قالوا لنا؟ قالوا لنا خاصك تقعد حتى المحليات.